محل السيد. اي والله محل السيد، خلينا نسوي من جديد. لا السلام عليكم. عليكم السلام، هلا. ابو عمي جاب حسون ما قلت له بعد. انا استحي من عنده حاجي، هو دربه ما يمشي بيه. شو نستحمل؟ احنا محل على باب الله، اشتغل يوميا جاي. حاجي انا شو اللي غلط؟ هذا دربه تعبان، دربه اعوج، العالم كلها تعرفه، شغله علينا. والله العظيم استحي. لا شو احنا بعد ما رزقك القطع، لا تقول ما قلت لي بعد بخته وياك في محلك. لك سيد، احنا نودك هسه حسونه حتى ما رد عليه السلام وخله وقام، شنو مسوي انا وياك؟ يا اخي انت شوف دربك ما يمشي بيه، دربك يعني الله من فوق ما يرضى بيه. شنو مسوي؟ وانا استحي من عنده شركه، هو بالمحل وما اقدر احاكيه، هو بعد شوف راجع نفسك شو مسوي انت؟ والله ما مسوي شيء، وانا دائما يمكن هو روح منا، روح منا هسه، احنا ما نريدك، روح. يعني هي صارت؟ في كف، روح. في مالنا. الله وياك. هسه هذه طبية في المحل، سلمت ما رد عليه السلام، هذا كان حكايتين وخله وقام. انا شو مسوي؟ شنو بيا نقص؟ بس اعرف هذا كله من اصدقاء السوء، والله شاهد كله من اصدقاء السوء اللي مشيت وياهم خربت ويا جماعتي، لازم اصلح نفسي وارجع لهم.